السلام عليكم، مرحبا بكم معنا في قناة ام زياد. اليوم جبت لكم واحد الفيديو جديد نصايب معكم ان شاء الله السمن لرمضان، الله يدخلو علينا بالصحة والعافية. هادو هما المكونات باش صايبت السمن. تابعوا معايا الفيديو من الاول حتى الاخر باش تشوفوا كيفاش صايبته. السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نصايب معكم ان شاء الله السمن. هانتوما هنا عندي واحد الكيلو وربع ديال السمن. الزبدة كديرها في الفريغو، جبدتها بيتها في الماء. وهنا عندي الزعتر وعندي الزعفران زغبه حر وعندي الباديانه ها هي، وهنا عندي هذيك قعقله هي هذه، وعندي بسيبيسه، وعندي الملحة، وعندي الماء اللي غنخويه على الملحة والزعتر. هاد السمن هذا غنقسمو على جوج ديال القسمات، واحد غندير فيه غير الملحة والزعتر، واحد غندير فيه هاد الباديانه وبسيبيسه وقعقله. هانتوما غتشوفوا معايا كلشي. وغندير فيه زعفران. غنجيب واحد الاناء اللي غنقسم فيه السمن، وواحد الاناء غندير فيه الماء والملح. هانتوما تبقاو معايا تشوفوا كلشي. دابا انا قسمت هذيك الزبدة اللي عندي، خليت النص في هاد البواطه هادي اللي غندير فيها الملحة والزعتر، ودرت النص هنا في هاد السوبيره هادي باش غندير فيها هذيك التخليطه الاخرى ديال الباديانه والزعفران قعقله وبسيبيسه. هانتوما هنا جبت هاد الكاسرونه هادي غندير فيها الملحة والماء، نكب في هاد الملحة هادي، فيها الملحة وغنزيد عليها الماء والكيسان بهذا ديال الماء، وغنخليها حتى تذوب شوية باش غندلك بها هاد الزبدة هادي. ندلكها مزيان بالماء والملحه، عاد نرجع ندير ليها الزعتر. هانتوما تبعوا معايا بشوية بشوية ان شاء الله يا ربي. نتمنى الله يعجبكم هذا الفيديو هذا ديال السمن، نصايبوه لرمضان ان شاء الله، نصايبوه بمدة كثيرة باش يلاه يتقاد لينا من هنا رمضان. وان شاء الله يعجبكم هذا الفيديو ان شاء الله بحول الله. ونتمنى المبتدئات يتبعوا معايا هذا الفيديو هذا. ومن الاحسن نصاوبوا السمن في الدار بلا ما نشريوه، بعض المرة كيصدق لينا بعض المرة ما كيصدقش. هانتوما شفتوا معايا هنا الكاسروني درت فيها الماء والملحه وغنخليها على جنب. وغنجيب هاد الكاسرونه هادي اللي غندير فيها هاد الباديانه ديك بسيبيسه، لا ماشي بسيبيسه، قعقله، وغندير فيها هاد بسيبيسه. هانتوما ندير غير شوية شوية. وهنا غندير الباديانه، غندير شوية ديال الزعفران. هاد السمن هذا اللي غندير فيه هاد الخلطة هادي، ونكب عليه الماء اللي طيب ونخليه يتطلق. هاد الخلطة هادي اللي غندير دابا غنخليها غير لو كنت غنحمر الدجاج ولا اللحم ولا شي حاجة. داكشي علاش قسمته على جوج باش تجي فيه هذيك اللذة ديال التخليطه ديال اللي كنقولوا ليها سميتها التخليطه ديال الدجاج، عطريه ديال الدجاج. كتجي في هاد السمن، هاد اللذة هادي كتجي في هاد السمن زوينة. واخا ما تكونش عندك هذيك التخليطه، هاد السمن فيه كلشي، فيه الزعفران، فيه التخليطه كلها اللي كيجي رائع. وانا دايرة معكم اصلا السمن العادي اللي بالملحه والزعتر، راه عندي في القناة. نتمنى من الله تردوا الفيديو وتشوفوه، وراه كيجي رائع. وهانتوما معايا تشوفوا السمن ديالي. وهنا غندير هذا الكاس هذا اللي غندير فيه الزعتر، وغنكب عليه الماء طيب. وغنخليه تو باش نديرو السمن الاخر. هانتوما غنخليه يطلق ومن بعد غنصفيه. نخليه على جنب حتى هو. نرجع معكم باش تشوفوا السمن ديالي ملي غنصايبو. هانتوما هنا غندير دابا غنبدا نشد هاد السمن اللي عندي وغنكب فيه هاد الماء ديال الملحة هذا. واخا تكبوا عليه الملحة، واخا ديروا اي ملحة، انا كندير اي ملحة عندي. كاين اللي كيقول لك لا خاصك دير الملحة الحية ولا هذه تجيبها حجره وتطحنها تخلط بها السمن. لا، انا كندير اي ملحة عندي. دابا هاد السمن هذا كنبقاو ندلكو فيه مزيان بيدينا مع ديك الملحة، غير نهبطوه هكا ونخلوه مرقد في الملحة. كنبقاو ندلكوه مزيان مزيان باش ما يبقاوش لينا فيه دوك الحبيبات. الا بقاو دوك الحبيبات راهم يغملوا، ما كتكونش واصله من الملحة كيغملوا. كيف قلت لكم نصوبوا السمن في الدار، واخا دابا راه السمن غلا والزبده غلات، ناخذوا على قد داكشي اللي قدرنا عليه ونصيبوه في الدار بلا ما نمشيو نشرو السمن. راه كيكون مخلط، كيكون فيه يديروا فيه البطاطا، كيديروا فيه الشحمه مذوبه، ما كيجيش بحال ديال الدار. اي حاجة صيبتيها في الدار كتبقى بصراحة كتبقى ديال الدار، عارفه شنو درتي فيه وعارفه ديالاش، والمهم كتخدمي على يدك وصافي. كنبقاو بحال هكا كندلكو فيه، ندخلو ديك الملحة ونخلوه مرقد فيها. انا مازال غندلكو معكم مزيان، غندلكو ونرجع معكم. غير نتوما دلكوه مزيان مزيان بيديكم. الا درتوه في شي قصريه من الاحسن ديروه في شي قصريه وتبقاو تدلكو فيه بيديكم. والطريقة الثانية اللي بغيتو ديروا، ما بغيتوش ديروا الماء في الملحة، الملحة في الماء عفوا، كتشدوا الملحة هكا كتكبوها direct على الزبدة ديالكم، هذه راه من الاحسن. وعاد كتزيدوا الماء، هنا كتحكموا في السمن، كتدلكوه مزيان مزيان، ديك الملحة كتدخل فيه مزيان بهاد الطريقة هادي. هما الطريقات بجوج صحيح، ولكن هكا كتسهل عليكم دوك الحبيبات اللي في الزبدة وداك الشيء. داك كتلقاو واحد الحبيبات في الزبدة ما كيبغوش يدلكوا لكم، هاد الملحة هكا كتسهل عليكم الدليك ديال الزبدة ديالكم باش يولي سمن. وهانتوما معايا ان شاء الله يا ربي حتى نرجع معكم وتشوفوا الطريقة كاملة ان شاء الله بحول الله. هانتوما ملي دلكت الزبدة ديالي مزيان، شوفوا كي ولات جارية، دلكتها في هذيك الملحة مزيان وصفيتها وعاودت لها ملحة اخرى. هانتوما الثانية حتى هي. دابا انا غنمسح يدي. هانتوما غناخذ هذاك الماء والزعتر اللي دايرة في الكاس، غنصفيه على هاد الزبدة هادي. وغنخليها مرقده فيه. وهنا عاوتاني غنرجع معكم باش نصفي هذاك الشيء اللي درت الخلطة هادي. هانتوما هذا غيتغير اللون ديالو، غيولي صفر حط فيه الزعفران. ونخليهم مرقدين فيه هكا، والا صوبتوه شوية بكري خلوه حتى الليل عاد ديروه في القراعي. انا غنرجع معكم باش نديرو في هاد القراعي هادو. وعندي هاد القلوشه هادي ديال السمن، هادي اللي كانوا كيديروا فيها الوالدين ديالنا وجدودنا وداكشي السمن. المهم انا غنرجع معكم ملي غدوز واحد المدة يبقى مرقد، نرجع باش نديرو في القراعي ان شاء الله وتشوفوه. انا دابا ملي ترقد الزبدة ديالي في ديك العطريه اللي درت، غنبدا ندير فيه في هاد القراعي هادو، واخا يبقى داك الماء معليش. غنبقى نهز. علاش درتو انا في هاد القراعي هادو؟ باش كل قرعه نهزو منها، ما نبقاوش نديرو في وحده كبيرة ونبقاو نهزو يضربوا البرد. هنا غنبقى ندير ليه بحال هكا، ناخذ شي سربيته وكنبقى نضرب هاد القرعة هكا باش يهبط السمن لتحت. كنهز ونعمر هكا. وتا هو نديرو فشي بلاصة اللي مظلمة، منخلوش يضربوا الضو باش يبقى داك الشعه ديال الضو، نديرو فشي بلاصة مظلمة باش يوجد لينا بكري. وغنسدوه هكا ونبقى تنعمر معكم هاد القرعات كاملين اللي عندي. وهذا ها هو غنديرو في هاد القلوشه هادي، واخا قليل هي كبيرة، غنديرو فيها ونخليه. وهذا غنديرو في قراعي. هانتوما معايا، هانتوما السمن ديالي ملي درتو في القراعي، هذا هو اللي بالزعتر بديك العطريه، وهذا هو اللي بالزعتر. وهنا غندير عليه شوية ديال الزعتر من الفوق. هانتوما نتمنى الله نكون وصلت لكم الفكرة. ونسدو مزيان هذا ديال الزعتر، غنعلمو بهاد الغلايق البيضين. وهذا اللي درت فيه العطريه غندير ليه هاد الغلايق هادو، هاد الغوز، ونسدهم مزيان. وهنايا انا درت هذاك السمن اللي بقى ليا في هاد القلوشه هادي، ودرت ليه هاد البلاستيكه من التحت. هانتوما درتها هكا ما يدخلش ليه البرد، ودرت ليه هاد البابي هذا، وغنديرو فشي بلاصة مظلمة. وهذا هو الفيديو ديالي، ونتمنى الله يكون عجبكم الفيديو ديالي، وشكرا لكم بزاف على التتبع ديالكم. وما تنسوش تخلوا لي شي commentaire و like، وشكرا لكم بزاف بزاف. هذا السمن ديال الزعتر خاص الكسكس والحريره، وهذه ديال المروزيه خاص اللحم محمر والدجاج محمر. هانتوما، الى اللقاء.